ለሰማያት ሰማያት ጻድቃን በውስተ ገነት ያከብርዋ ለሰማያት መላእክት ሰማያት ጻድቃን በውስተ ገነት ወኩሉ ፍጥረት አሳት ወነብት ለውስተ ደም ያዕረፉ ባቲ እስመ ባቲ አዕረፈ ኩሎቱ ያከብርዋ ለሰማያት መላእክት ሰማያት ጻድቃን በውስተ ገነት ያከብርዋ ለሰማያት መላእክት ሰማያት ጻድቃን በውስተ ገነት ወኩሉ ፍጥረት አሳት ወነብት ለውስተ ደም ያዕረፉ ባቲ እስመ ባቲ አዕረፈ ኩሎቱ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። መጀመሪያ በክርስቶስ ክርስቲያን በወልድ ውሉዳን በመንፈስ ቅዱስ ድማ መንፈሳውያን ዝተሰመኹምና እግዚአብሔር ቤተሰብ አፍቀርቲ ንጽሕተ ንጹሓን ቅድስተ ቅዱሳን አቁራሪት መዓት ሰአሊት ምሕረት ዝኾነት አደና ቅድስት ድንግል ማርያምን ብናይ ኩሎም ሕሩያን እግዚአብሔር ቅዱሳን መላእኽቲ ነቢያትን ሐዋርያትን ጻድቃንን ሰማዕታትን በረድኤትን ብጸጋን አመንቲ በመስቀል ጎይታናን አምላኽናን መድኃኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ተመካሕቲ ኣብዛ መገዲ ሓቅን ጽድቅን መገዲ ህይወትን ድሕነትን ዝኾነት ኦርቶዶክሳዊት ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን አመንቲ ዝኾንኩም ህዝበ ክርስቲያን ንሓንደው ዒላትኩም ከመይ ቀኒኹን ከመይ ኣለኹም መቸንበተን ኩሉ ግዜ ምስጋና እግዚአብሔር ዝለመዳ ከናፍርኩምን ኣብኩምን ነቲ ሰማይን ምድርን ዝርአን ዘይርአን ኩሉ ዝፈጠረ ልዑለ ባህሪ እግዚአብሔር አምላኽና ተመስገን እግዚአብሔር ኢልኩም ምስጋናኹም ከም ተቕርብሉ ዘጠራጥር የብለይን። ሓራይም በኣሎሚ እግዚአብሔር አምላኽና ብቅዱስ ቃሉ ብቅዱስ ጽሑፉ ብቅዱስ መንፈስ ገብሩ ዝምህረና ካብ 18 ሰነ ክሳብ 25 ሰነ አስተምህሮ 58 መዝሙር ዝዝብል እዩ። ሕራይ ብኣሃዱ መጀመርያ ኩሉ ግዜ ከምቲ እንገብሮ ዘለና ሰንበት ሰንበት ናይ ዕለተ ሰንበት ካብቲ መዝሙር ብጸናጽል ብኸበሮ ብሸቦ ብወረብ እናገበሩ ዘብጽሕዎ መዝሙር ሊቃውንቲ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ብድሕሪኡ ኣብ ግዜ ቅዳሴ ዝንበብ ካብ ጳውሎስ ካብ ግብረ ሐዋርያት ካብ ወንጌላት ካብ መዝሙር ዳዊት እዚኦም ኢና እንቕርብ ዘለናት ናይ ዕለተ ሰንበት። ስለዚ ክቡራት ክርስቲያን ክርስቶሳውያን እዚ ተኣድላይ ዝኾነ መዓዲ መኻሪ ገሳፂ ዝኾነ ቃል እግዚአብሔር ስለ ዝርከቡ ኣብዚ ምስጋና ኣለዎ፣ ጸሎት ኣለዎ፣ ተግሳጽ ኣለዎ፣ ኩሉ ማዕዳ ኣለዎ፣ ምኽሪ ኣለዎ። ስለዚ ኩሉ ክበጽሖ ኩሉ ክፈልጦ ኣብቲ ዕለተ ሰንበት ክሰምዖ ከም ዘለዎ ክንገብር ይግባአና እሞ ኩልኻትኩም ሰብስክራይብ ሸር ላይክ ምግባር ኣይትረስዑ። እዚ ዓስቢ ኣለዎ፣ ጸጋ ኣለዎ፣ በረኸት ኣለዎ። ቃል እግዚኣብሔርና ኩሉ ከም ዝበጽሕ እንተገርካ ዓስቢ ኣለዎ ማለት እዩ። ሓራይ እምበኣር ናብኡ ከኣቱ መጀመርያ ዝጅምር በቲ ሊቃውንቲ ብመዝሙር ብጸናጽል ብኸበሮ ብሸብሸቦ ብዝተፈላለየ ገይሮም ብብዙሕ ዜማታት እዩ ዘለዎ እናዜሙ ዘብጽሕዎ ጸሎት ኢና ክንርኢ። ብኣሃዱ ይብለና ሃሌታ ብኣሃዱ ናክብር ሰንበቶ በጽድቅ ወይ ንህድግ ስርዓቶ ለዘውእቱ ባህቲቱ ሃሌሉያ እስመ ጻድቅ ውእቱ ጽድቀ ይኩየንን በመንግስቱ ሃሌሉያ ይገብር ነግሃ እንተ ጸብሃ ይሃበነ ምህረቶ ወንህነኒ ርቱዓን አኩቶ ለእግዚአብሔር ሃሌሉያ አምላክ ነሰ አምላክ አድህኖ ይክል ኩሎ አልቦ ዘይሰአኑ ሃሌሉያ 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 ጽድቅ ቃሉ ወእሙን ነገሩ ሰላም ዛቲ ዕለት እንተ ገብረ እግዚአብሔር ንትወሳሁ ንታሰይ ባቲ
بسلام ناكبر سنبته وإن نهدك سرعاته اسمه مهاري وأتو يبل ترجمو بمتأنو ترجمة لكم عليه زي حجي قبل أنا حكو زولك أونتي بزيما إنا جبرو بز لبي زمست نعصمت زت الزيما جورم زبص هو مالتيو حجي ترجمو خا قرب متأنو كم تزد لكو أيهون بر ترجمة لكم مالتيو بأهادو مالت بحد حاليتا مالتو بصدقي سنبتو نخبر هالليلويا ناتو نايبينو نسوس عدقيو عين قدف سرعتو هالليلويا أمن قستو بصدقي فرد نقوها يقبر مسوقحة يهبنا محرتو نحناون بقنعنا نقدي أبير كنا مسقونو هالليلويا أملاق ناس أملاق مدحانيتيو أملاق مدحانيو كل زكالو يربون جسانو هالليلويا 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 صدق قالو ومن كأي نقرو سلام إذا علت زيا اجزي أبير بقى آخن حقوس بقاون دسك بلنا زجبرأ بسلام سنبتو نخبر نصم حريقو عين قدف سرعاتو إنا بولي أمي منارباتنا بتقرنيا قلبت كله أبتي قرب أبتناي محز قالات يفعلالس لزخونة أبقو قرب طعمي كهب أي خليني خون بقيس كتب لخلخا بحلف بزي ماغن أزيو طعمن مقرن إيو حراي كاسئلنا زنبابلنا أبقزي قداسيه مالتي بأولوس نفس برومية معراف كالته كاب قصري حدا كساب عسر تخلتيو انتا يبل هواريا قدس بأولوس كم عد كله انبقار أتا نخالوقت التفر السب نسخا زخون كاخون باتي نخالوقت نخال اتفردو نرئسخا تخوننا اللخا أمو نت اتفردوس تقبرو سلازلخا مخنيات يبلكان نحنا قنا أبتون كمزيز قبرو قب فرد أملاك كم زورد نفلتنا أتا قبل علتهم كمزيز بلز قبرو أي اتفرد بعالخاون كم تقبرهم اتقبر سب كافر دا أملاك تماؤلوك داي مسلكا ويك هبتي حياونات تعقستون عقلن دو تنعق اللخا حياونات أملاقنا من الساق مرحكا خمس خلدو دو أي تفلت إنخا قناخي بترخان بتمن السحز أبيل بخان باتا قطع قنوع فرد أملاك زور دالا معلتن رئيسخا مقزفت تأكبال لخا يبل مخنياتهم نحنا نايب علاتنا حاتقاز زي فرطنا نايب علاتنا أبسا زي بلنا نايب على ناس بزح حاتقات إن كلنا نخالقتكم زيكو أملكم زيكو إزقبركم زيكو إزبل بزعب حاتقاتنا أكن نزارب بزعب حاتقات السبينات نزارب سلازي إزي كمزيز أمسالة تكبر إزي أبيهر أي قبلون يوم سلازي كمزي أي تكبروا إزبل زالو مخنياتو بعالون قويتانا أملاقنا مرحانينا يسو كرسوس وانجل لقاس معرف شدشت أفقر سالسان شوعاتين أي تفردو أي كتفردون يخم أي تخونونو أي كتكنونون يخم يزبلنا سلازي نحناسي من كوين ناينا حاتقاتنا زي فلتنا أبسانا زي فلتنا سرحنا زي فلتنا سي نحادثة كمزي اندي أمرو كمزي اندي تبعي كمزي اندي سرعون إلنا كنفرد كنوعل أي كمزي قبعنا إزقل سألنا ذا لما كاكم زي مسألة حاتقاتنا دا بحاتقاتنا دا كنزارب نابق زي أبير كنقرب يقبعنا نمبر حاتقاتنا يسب كمزي وعملنا يسب كمزي إنابلنا بزعب عمل سبن بزعب حاتقات سبن كنزارب يقبعنا اتي فراد حدا نسو ترايو كمي إبلنا إذي أبير نفس وكفك كان قبرو كفوديو نوتهم سناي إنابرو قرمان كبرن زي مماتن تعقستن زمنايو نهاية العالم هي واتكو بميريو نمن نوتهم سناي زمنايو سناي زقبرو سناي سرحو صبوغ سرحو كامي إغزابير نفس وكف كان قبرو كفاديو نوتهم سناي إنا قبرو قرمان كبرن زي مماتن بتعقست زمناي نهاية العالم هي واتكو هابمي نوتهم عمس أمبر نحق زي إزازو فتوتو سنقنا قلت عن معاتن كواردومي كاب زي الحننا إغزابير أملاك إكين زقبر زبلا كل سب سقايت أبابان كوارديو يخم حماق نزقبر سب كفؤ نزقبر سب سقاين أبابان كوارديو قدمنا أي هداوي كم أخاء نقراخ خاو سناي نزقبر زبلا كل قنا قرمان
سلامن كوهابي እግዚአብሔር አምላክ ምስቶን ግርማን ሰላምን ዝቅበሎ ይበለና ቅድምና አይሄዳውኩም ኸ ንግሪኻው ከመይ ኣብ ኣምላኽ ኣድልዎ የልቦን ምኽንያቱ ኣብ ኣምላኽ ኣድልዎ ዝበሃል የልቦን ታስራሕካያ እታ ዝገበርካ እንተ ዘይኮይኑ እምበር ዘይገበርካ ዘይሰራሕካዮ ኣይገብረካን እግዚአብሔር ኣምላኽ ንሃብታም በሃብቱ ኣይሓፍሮን ንድኻውን ኑ إذا سمر أنت زي كوينو بمخنيات دخنتو أيره لهالون يزبل مخنيات እግዚአብሔር أملاخ قنع فرادي حق إنيا فرادي صادق فرادي سلازخوني نخلو ككن قبرو ككم سرحو يكفر دو يزبلنا أتم بزي حق مسيح حد أز قبر زبلو بزي حق مسيح كتقفو يوم أتم حق مسيح كلوام حد أز قبر زبلخ بيت حق مسيح كفر رادي أمي ምክንያቱ እግዚአብሔር አምላክ ቅኑዕ ፈራዲ እዩ ጻድቅ ፈራዲ እዩ ኣብ ካልኣይ ዜና መዋዕል ሓደ ንጉስ ዮሳፍጥ ዝበሃል ቅኑዕ ንጉስ ነይሩ እዩ ዝብለና ነቶም ፈረድቲ ይዘውር ነይሩ ከመይ ገሮም ይዳንዩ ከም ዘለዉ ከመይ ገሮም ይፈርዱ ከም ዘለዉ ይሪኦም ነበረ እሞ እንታይ ከዓ ይብሎም ፍርሓተ እግዚአብሔር ይሃልኹም ይብሎም ኣብ ካልኣይ ዜና መዋዕል رأي وأخوما معرف عصر تشعته فقد شوعته فرحات እግዚአብሔር يهالخم أملاخسي قد سبريو أيدالينيو أكيد ما أملاخسي عامسن عدلو قسن مما رجام قبالين يلبون سلازي نسخاتكم كأفرحات እግዚአብሔር يهالخم بقنعنا بحق إفردو بتخكل مما لدى أيتقبلو قبو أيتقبلو እግዚአብሔር አምላክ መማለድን ዝቅበል ይጽልኦ ይፉን ነው እና በለ ከምዚ ይብል ነበረ ይዝብለና ስለዚህ እግዚአብሔር ሐቀኛ ፈራዲ እዩ ሐቀኛ ቅኑዕ ፈራዲ እዩ ከም ሰባ ይኮነን ገስብር እዩ ዝፈርዝ ዘይኮነስ ቅኑዕ ታዝ ገበርካ هراي ሳልሰይቲ መልእኽቲ ዮሐንስ ምዕራፍ 1 ካብ ቁጥሪ 1 ክሳብ ፍጻሜ ካብ መርሐ ቤተ ክርስቲያን ናብቲ ኣነ زفكر فكر جايس أتفكر كمتي منفسه ونابرخ صبغ زلكم بخل برحان كتلون كتعن يسأل الكالخو نسغابة حق يتمالالس كم زلخ حوات مسكم سلة أبخ هذا الحق مسكرهم الكائن بزح تحقيسه مالو بزح تحقيسه الله أنا أتم دك أي بحق يمالالس كاب كم زلو كم مسمع عب حقوس يا بالليل أتحويش حقا أجايش انتخونو إتيناتهم حوات تجبروا زلخا أمن كوين كا تجبروا اللخا زي أتهم أكلم بيت كريستيان بزعبها فقرخا مسكرة مالو نأملاك كم زبك جيركا زاد اليوم هبكا عفانوهم نساتهم كابتهم أحزاب حنت أكوا كاي وسدو من تسن كريستوس يوم زواج ويبل حواري ዮሐንስ እዛ መልእኽቲ እዚኣና ጋይዮስ ዝተባሃለ እዩ ዝልካ እዚ ጋይዮስ ዝበሃል ሰብ ቅዱስ ሰብ ሕያዋይ ሰብ ተቐባሊ ጋሻ ንጽጉማት ንሽጉራት ዝቕበል ዝነበረ እዩ ብዝያዳ ከዓ ነቶም ብቀላውዲዮስ ጨሳር ብሰንኪ እምነቶም ተሰዲዶም ዝነበሩ ተኻናኺኑ ይቕበሎም ዝብላዕ ሂቦም ስተይ ሂቦም زخدني هوام يقبلهم كم عقم قر يقبلهم سلز النبرة هاريا قدس باولوس بطرس يوحنس كما سكنوا خلونا إنا نريد نتوم حوات تقبروا زلخا إلو نتوم حوات تقبروا زلخا أمن كوينكا تقبروا لخا إذا آتم أكيد بيت كريستيان بزعبا فقر خان تايلهم مسكيروم يوم تايلهم مسكيروم كونوا عسابيو تتقبروا زلخا سكي مسكيروم الكالو نأملاك كنزبك عقرق زلد اليوم هيبكا ريخا أفانوام نساتهم كابتهم أحزاب يلو ريخون كابتهم أحزاب حانت كاكا يوسادو ما انت كريستوس يوم زواس إلو حانت خاي يوسادو تقفي عم بسنك امنتهم زتسقوقو يوم زياتهم النابلة كم زي قرب زعبات زقورو زلو حاقوسو الناقلس كأسئلو خمز اللو خاء ما انتي يسأل خمز النبرة إز قلسلنا ماركس كما منتي إتحق إذا أيو كنكون نظام كمزي أمز أمسلو كتقبلهم قبئينو
أنا نابتا بيت كريستيان حنا نقص صحيفة نيري اتحالقوا أنكو خوز دلي ديوترافيس قنا أي قبلناني سلازي أنا مش مساكون هتلسو كفو إنا قبري إنا تزارب زيز أرفنا زلو كزاها أخركم إيه أزيم قال أبي وخاء نسو نبعلو نتا محوات أي قبلو من نتا نقبلوهم زلي خاء يخل كلهم كابيتا كريستيانون يوصقهم قالوا يبل أزي ديوترافيس تبها لقن منفساونا زي بلو نتوم مصدخاتا زي قبل حماق سرح كم زنبره نزي ينقف الله مالته كابتي حماق زقبر زنبره ديوترافيس كرحك كم زلوون يمخروا الله نقايس بك يمخروا يمعدوا مخنياتو انت ايزبل اتافق قرينات سناي دعا انبر نت اكويسي اي تسعبيو يخم نت سناي دا انبر نت اكوي اي تسعبو مخنياتو نز اكوي سب اي تكتل اي تسعبو خمت تكبر اي تكبر السناي زقبر كاب املاخي اتكو زقبر قنا كاب ناملاخ اي رايون يلو يخم اتو سناي زقبر كاب يلو كاب املاخي اتكو زقبر قنا ناملاخ اي رايون ندميت راس كلاتهم يمسكروا له اتا حق على دمات مسكروا له نحنا ونمسكروا له علنا مسكرنا حق خمس خونه دما نسخه تفلطها بزح زصحف لك نيرو نغناخه بقلمن ببرعن كصحف لك ايدولخون طلطفه كريكا تسفا اللني شعو افنا اف كنزاربينا سلام مسخا يكون اتوم فتوتنا سلام يبلخالو نوتوم فتوتنا ببسمهم سلام بلوم إنها بلا مالأختو يدمدم مالت سلازي كبرات كريستيان كريستاساويان انتا يزولنا اتسنا يزقبر كاب أملاخ يلو اتخف ازقبر قنا كاب أملاخ نأملاخ اي رأيون نأملاخ كاي فلطون إنها بلا قلتنا سلازي كاب أملاخ كنكون يقبع أنا نسخاتكم سنا انت قرنانا أملاخينا كفو نقبر انت خوينا قلنا أملاخ بس إمنا اي فلطنا يوم أي ترد أنا يون سناي زقبر زخونا نا أملاخ سناي زي قبر كفو زقبر نا أملاخ يكونن سلازي كفو كان مقبار إكزابير سورنا مستوم سناي زقبرو يسأمرنا هراي قصلا بيلو قبر هاريات معرف 10 كاب قصري 10 انتشعتن كساب قصري 10 كاب قصري 10 انتشعتن كساب فصامي إذن ببلنا أيهود كأب أنصوكيان إقونيون مسيوم نتم هزبي أصدعوهم نبقاولس كأب دارب أمني قد وزمات مسيلوان كابتا ختما قويتم أصو أتم دك أمزامرت أبز إرديوم مسبولو كأ بديديلو ناب كتما أتوي نصب حيث دما مسبر ناباس ناب داربين كده باولسن برناباسن أب داربين الناس بوقوسو دك بزحات دك أمزامرت قبرو ناب لسترانن ناب إقونيون ناب أنصوكيان ناب إسدان كأتمرسو ناب من قست أملاكن توز قبعنا ببزح صباي إنا برخا نوتهم دك أمزامرتي أنا نقوم أب نوتهم صنعن كنبرو خا أتبابو أم إكزابير أملاخ مسانا يكون رئيكم حواريات بدابرا أن دارب أمني كت أبيلهم زومتا مسيلوان قوتيتهم نبقاولوس انت أمقرم منيرم كابي قونيمن كاب أنصوكيانا بيسديان زمصو أنصوكيا كلتي أنا زلوا أنصوكيا ناي سوريا نيرا مالتي جوكا تركي أزلا أنصوكيا ناي بيسديان تبالك الله سلازي كابزي مسيوم أيهود كريستناو امنس سلازم هاري بكريستوس سلاز سبخن باولوس انت بداربا امني قطقيطوم زموتا مسيلوان كابت ختما غوتيتوم اوصوم بغحيفوم وتم دك مزامرتي ابزر يدويلون مسبولو خا بديديلون اب كتما اتوي يبلنا نصبحيت دما مسبرناباس ناب دربين كده باولوس برناباسن اب دربي الناس وسخ دك مزارتي غبرو مغنياتو ولا يقطقطو ولا يزوطو ولا يقتلو انبر بفصم ازي كم حاغوس يوم يقطرو نيرو مغبوم علتاو مغبوم طعم مغبي بروخ مغبي قدس مغب غارو يومنت مغرفت يقبلوا نيرو حواريات سلازي نابلستران ناب يقوني ناب انصوچا ناي بسديان كاتملسو
دغنا نابتن يرخون ابتم زهرم وانبوتاكو نا منغست املاكن اتو زغبانا ببزح صبا اي انابلخ انا تمدق مزامرتي اصانارعوم مخنياتو بتي زوردوم زنبره غفعي بتي زوردوم زنبره سقاي بتي زوردوم زنبره محرمتي كيسم بدونا منغست املاكن اتو زغبانا ببزح صبا بزح شجر ببزح مكراي سلازي مكرا رخيبنا لكم من دحرت ايتبورو اناولو نتوم دق مزامرتي يصانانعوهم نبرو يبلنا امنو سوك بيت كريستيان مراحتي مشاملهم دما بصومن بصورت نابتي زامنو غويتا امعقبوم ريخم لو غزي صوما يدلن زبللو كريستيانينا خايبلو هاريات كن انت يغبر نيرم سرحم اتعيهم قبول اب اغزيابير كون سمور اب اغزيابير كون تخوين كن بصومن بصولتن ريخم صوما يدلن እንዳበልኹም ድልየቶም ዝዕንድሩሎ እዚኦምስ ክርስቲያን ክበሃሉ ድዮም መስሓቲ መታለልቲ መጋገይቲኦም ዝበሃሉ ብጾምን ብጸሎትን ናብቲ ዝኣመንዎ ጎይታ ኣማዕቀዎም ብጵስዴ ሓሊፎም ከዓ ናብ ጵንፍልያ ኸዱ ኣብ ጴርጌነ ቃል ምስ ነገሩ ከዓ ናብ ኣጣልያ ወረዱ ካብኣ ከዓ ናብ አንጾቻ ናይ ሶርያ ብመርከብ ተሳገሩ አንጾቻ ነቲ ዝፈጽሞ ዕዮ ንጸጋ ኣምላኽ ሓደራ ዝተወፈለ ዓዲያ ኣብ ኣምስ በጽሑ ንመናን ቤተ ክርስቲያን ኣኪቦም እቱ ኩሉ ኣምላኽ ዝገበረሎም ነህዛብ ከዓ ኣፍ ደገ እምነት ከም ዝኸፈተሎም ኣዘንተውሎም ምስቶም ደቀ መዛብርቲ ድማ ሓያል መዓልቲ ቀነ ኢሎም ርኢኹም ናይቱ ዝህረምዎ ዝነበሩ ዝግፍዕዎ ዝነበሩ እኳ ኣይዝክርዎን እንታይ ዳ ኣፍ ደገ እምነት ከፊትልና ብዙሓት ኣመንቲ ረኺብና ብዙሓት ሰዓብቲ ረኺብና ንክርስቶስ ፈሊጠሞ ንክርስቶስ ኣሚኖሞ ተጠሚቆም ኢሎም ብዛዕባ ዝየዘንትብሎም ነበሩ እምበር ብዛዕባ እቲ ዝወረዶም ዝነበረ ግፍዒ ኢምንትኒ ኣይዝክርዎን እዮም ነይሮም ሃዋርያት هراي سبكتنا قداسي مزمور داويت 85 اب ግዕዝ 88 كا اب تግርኛ اب ቁጥሪ 15 ዝርከብ እንታይ ብለስ አንተስ እግዚኦም ሃሪ ወመስተሳሂል ሩቅ መዓት ወብዝሃ ምሕረት ወጻድቅ ነጽር ለአሌ ወተሳሃለኒ ይብል الرايزي بزما خنبلو إنا دياقونات مجمرة يبلو كل حزب خاء زخاء لزخون خاء بدي حرقهم نداس عبي حمشت جزيب صحوهم أنت سه زيوم هاري ومستساعد رقمات وبزامرات وصادق وتسهلني أنتس أجزئهم هاري ومستسهل رهق أمعات وبزه مرات وصادق نصر لعليه وتسهلني ويتاي صولتاي سمع لدمس بهللاي صنبلو نسخات ملسلي خمو بمعلت صباي كصوعكاي او እግዚአብሔር አምላኸይ ብምልእ ልበይ ከመስግነካ ስንካውን ዘለዓለም ከኽብር ምሕረትካ ናይ ዓብዪ እዩ ካብ ጎይታይ ንስኻ መሓርን ጸጋውን ንቁጥዓ ደንጓይ ብምሕረት ሙሉእ ዝኾንካ እሙን ኣምላኽ ኢኻ ናባይ ግልጽ በል እሞ መሓረንን ኣይንባርኻ حيلي هابني النابلة قدوس داويت يصلي مالته
ቀጽሉ ዝንበበልና ወንጀል ማቴዎስ ምዕራፍ 22 ካብ ቁጽሪ 1 ክሳብ 14 እንታይ ይብል? ኢየሱስ ከም ብሓድሽ ብምስላ ከምዚ ኢሉ ነገሮም መንግስተ ሰማያት ንወዱ መርዓ ዝገበረ ንጉስ ትመስል ይብል። ንጉስ ተባሂሉ ዘሎ እግዚአብሔር አብዩ ንወዱ ተባሂሉ ዘሎ ከዓ ወዱ ኢየሱስ ክርስቶስ ብስጋዊ መግላጹ ማለት እዩ። ንሱ ከዓ ነቶም ናብ መርዓ ዝተዓደሙ ክጽውዖም ኣገልገልቱ ለኣኸ ይብል። ነቶም ትንቢት ተስፋ ዝተነግሮም እስራኤል ክምህሩ ዓበይቲ ነቢያትን ሃዋርያት ከም ዝለኣኸ ክብል እዩ። ክመፁ ደለዩ መሊሱ ድማ ለኣኸ ክመፁ ግን ኣይደለዩን ይብል። ኣይንኣምንን በሉ። መልሱ ድማ መሊሱ ድማ ነቶም ዕድማት እነሆም ኣደይ ኣዳልየ ኣለኹ ሰባብሕተይን ኣብ ዑረይን ሓሪደ ኩሉ ተዳልዩ ኣሎ እሞ ናብ መርዓይኑ እበልዎም ኢሉ ካልኦት ኣገልገልቲ ለኣኸ ይብል። ካልኦት ተባሂሎም ዘለዉ ንኣሽቱ ነቢያትን ኣርድእትን ብኦሪትን ብወንጀል እመኑ ኢሎም ከም ዝለኣኽሎም ከም ዝሰበኽሎም ንኽገልጽ እዩ። እቶም ዕድማት ግና ሸለል ኢሎም ከዱ። ገሊኦም ናብ ግራቶም ገሊኦም ከዓ ናብ ንግዶም ከዱ። እቶም ዝተረፉ ከዓ ነቶም ኣገልገልቲ ሒዞም ኣዋረድዎምን ቀተልዎምን ይብል። ንኦሪት ኣይንቕበልን ብወንጀል ኣይንኣምንን ኢሎም ሸለል ኢሎም ከዱ። ገሊኦም ከዓ ነቶም ነቢያትን ሃዋርያትን ሒዞም ብሕሱም መግረፍቲ ገሪፎም ቀተልዎም ማለት እዩ። ከም ዝቀተልዎም ዝገልጽ እዩ። እቲ ንጉስ ተቆጥዑ ወተሃደራቱ ርኢኹ ነቶም ቀተልቲ ኣጥፍኦም ከተማታቶም እውን ኣንደደየ ይብል። ንጉስ ክርስቶስ ተቆጥዑ ነቶም ንነቢያት ዝቀተሉ ንነገስታት ፋርሲ ነቶም ንሃዋርያት ዝቀተሉ ከዓ ንነገስታት ሮም ኣላዒሉ ከም ዘጥፍዎም ገበረ። ንኸተማቶም ብሓዊ ኣንደድወን። ምክንያቱ ንኣገልገልቱ መርዓይሲ ዝተዳለወ እዩ። ግና እቶም ዘይዓደምናም ኣይብቑዓትን እዮም። ስለዚ ናብ ቀራናታት መገዲ ኪዱ እሞ ንዝረኸብኩሞ ዘበለ ኩሉ ናብ መርዓይ ፀውዑ በሎም። እቶም ኣገልገልቲ ድማ ናብ መገድታት ወፂኦም ንሕያወትን ንሕሱማትን ንዝረኸብዎ ኩሉ ኣከቡ ይብል። ድሕርዚ ንመምራን ሕጊ ተዳልዩ ኣሎ። እቶም ብኦሪት ተስፋ መስቀል ዝተነግሮም እስራኤል ብቑዓት ኣይኮኑን። ናብ 4 መዓዝን ከድኩም ዝረኸብኩሞ ብኦሪትን ብወንጀልን እመኑ በልዎም በሎም። ከይዶም ንዝረኸብዎም ንሕያወትን ንሕሱማትን ኣእመኑ። ሕሱማት ዝተባሃሉ ኣሚኖም ዝተጠመቑ ግብሪ ጽድቂ ዘይፈጸሙ እዮም። ሕያወትካ ኣሚኖም ተጠሚዖም ግብረ ጽድቂ ዝፈጸሙ እዮም። ንሕያወትን ንሕሱማትን ንኹሉ ዝዓደምዎም ማለት እዩ። እቲ ኣዳራሽ መርዓ ድማ ብኣጋይሽ መልአ ይብል። እንተኾነ እቲ ንጉስ ነቶም ተቐማጦ ክርኢ ምስ ኣተወ ክዳን መርዓ ዘይተኸድነ ሓደ ሰብኣይ ኣብኡ ረኸበ። እሞ ዓርከይ ክዳን መርዓ ከይተኸደንካ ከመይ ኢልካ ናብዚ ኣትኻ በሎ። ንሱ ግና ስቕ በለ። ሽዑ እቲ ንጉስ ንኣገልገልቱ ከምዚ በሎም፣ ኣእዳውን ኣእጋሩን ኣሲርኩም ናብቲ ብኽያትን ምሕርቃ ማእሰራን ዘሎ ፍጹም ጸልማት ኣውፅኦ ደርብይዎ። ከመይ ጽዋዓት ብዙሓት ሕርያት ግና ውሕዳት እዮም በለ ይብል። እንታይ ማለት እዩ? መንግስተ ሰማያት በብዝሕ ኣመንቲ መልአት ከም ዝመልአት ዝገልጽ እዩ። ንጉስ ክርስቶስ ነቶም ብሕጊ ወንጀል ዝኣመኑ ምስ መርመሮም ኣሚኑ ተጠሚቑ ግብሪ ጽድቂ ዘይፈጸመ ሰብ ረኸበ። ግብሪ ጽድቂ ከይፈጸምካ ከመይ ኢልካ ኣማኒአ ትብል ኣለኻ ኢሉ ንመላእኽቱ ካብ መንግስተ ሰማያት ከውፅዎም ኣዘዘ ይብል። ወንጀል ማቴዎስ ምዕራፍ 13 ፍቅዲ 41 ክሳብ 90። ክቡራት ክርስቲያን ክርስቶሳውያን ንሕና ኣብዚ ዓለም እዚ ክንነብር ከለና
بأمنة ጥራይ ዝብል ትምህርቲ ሓድሽ ጋሻ ትምህርቲ መጽእና ኣሎ እምነት ብዘይ ግብሪ ሞትያ ምኽንያቱ ሰብ ትንፋሱ እንተ ተፈልይዎ እንታይ ሞት ይመውት እምነት ከዓ ግብሪ እንተ ዘይብላ ስራሕ እንተ ዘይብላ እምነት ጥራይዚ እኹልተ ኣይኮነትን ምውትያ እምነት ብዘይ ግብሪት ምውትያ እዩ ስለዚ ንሕና ንክርስቶስ ንኣምኖ ኢና ንክርስቶስ ነምልኾ ኢና ንክርስቶስ ነፍቁሮ ኢና ንብል እንተኾይንና እቲ ሓልዎ ግበርዎ ስርሕዎ ዝበለና ከዓ ብፍጹም ክንገብር ክንፍጽም ይግብአና እሞ እዚ ክንገብር እግዚአብሔር ኣምላኽ ይሓግዘና أكيد أملاح سمعت زي يكون سأك عن خونسي فسأمتي إزبلنا جبرتي أكيد أملاح كفرد كله مرهاني على كريستوس أوانجيل ماتيوس انترينا أبت مود أتا أتنقص أمن برفرد كوف بله أباقع بيمانة أتألك أبس أقامو قوما إزبلنا أباقع تبهيلهم زلو تمسك أني مالت بدقع برختي أحياويتي أنت أباي تبرنا بزي هالكف كفاي تبرن تلقن كابت حدا نابت حدا كابت حدا نابت حدا اندابلت بزحصل قوم اتبل سلاز خونت أتم هات آن أبزي سرحهم أبزي ناتهم تقبلوا قلق اندابلو أب حماق يوافرهم زنبرو أتم أباقع تمثيلهم زلو سألك أنجن سقويلهم بتعقستي بتحتنا بعقل سلاز خونو بباقعين بتعلن تمثيلهم علو شو انتايك إزبلن كفردهم نابتهم أبيمانو زلو نابتهم باقع قز أخملسي إزبلنا تايخ بلهم أتم بروخاتي إزبلهم أتم قدوسات أمي زبلعكمني سأمي أزستخمني عريق أزخدنكمني تأثير إغزي يفتح كازبالكمني حاميمة إغزي محار كازبالكمني قاشا خوينا استقبلكمني برخة نفس زلكم مرقم سقاقن زيبلكم على إن كي تفاطر زدالكم من قسط سمايات نعوتو زمدك أي إيلونا من قسط سمايات كأتوا ميزبلنا دعرشعونا بتوم بس أقامو زلو بتقال تمثيلهم زلو هات آنك ملسيولو أتم رقومات إلو خي جمرو أتم رقومات يبلو كاب زياد حنا أن أجزاء أبير عملاقنا أتم رقومات أمي زي بلعكمني سمي زي استخمني عريق زي كدنكمني تأثيره إغزيابير يفتح كازي بالكمني حميمة إغزيابير محاركا زي بالكمني قاشا خوينا زي تقبلكمني مرقم سقا زلكم برخة نفسكن زي باللخم عالم كي تفتره زدال هو نزيت آني لي جهنم إسات اللون أبو كيدو أيفلت أكم من يكابير حقهم لهم كابزي يدحنا أجزاء الأملاقنا أتقنع فراديز بلنا نبرهاونا باولوس رأي أستوعلوا قنع فرادي قويتا يا بير إخات أمي خايب لعنا كان أمي كايستينا كان عريك أي كدنا كان كملوا أمر ساعتهم كا نحادة بس أيكم غيركم لو أنت تخونين يركم نأي خمس جبركم لي ما حسب كونيري جن اتدخا انت تقبرلو ناي غيركم لا ينركم غير اي غبركم له سلازي كبلو شعو هات ان اندابخيو نابتو بخيات محرق اماسنان زلون كودي امز بلنا شعو بخيات كخون يكاب زيد حننا شعو نبعات اويات كخونيو شعو نبعات كما كرمتي خو حزي بلنا كو حز هات ان انت رسونكو بخيوم ساعات أنا أنت أزمادهم كبخيهم ملأخت سمايك أنت فترة دك سب كبخيهم إجزي أبير أملاك وقا يدوس فترتهم نابت فقات خدو مصر أيك نبع أنت خونا جن حق أنيا فرادي قنع فرادي سلاز خونه تاز جبر كايا تاز سرح كايا مبر قد سبريو نهابتان بهابت زي حفر ندخاخ آن أوزا سمر انت زي كوينو بمخنيات دخنتو زي رهره
اتحقني أفرد قنع فرد سلازخوني እግዚአብሔር أملاخ شعو خبكيو نابتنا إذا العالم سقاي كخوديهم إزبلنا كبرات كريستيان كريستوساويان قابزا متاللت مسحتي نحنا بأمنة رأي زبلو مقاقيتي لؤخات ناي دابلوس ناي سيطاونتي كابزي آتوم كالرحق يقبقانا أيو أمنة بزي قبري موتي إزبلنا موتي مويتا أذلا مويتا والحانتي كتقبر يتخيلن أمنة تقبار انت زي بالله أمنة صبوق صراحة انت زي بالله أمنة رأي تخونين يا زبلنا مو سلازي سمعت تراي زي كون الناس نتس سمعنا يكن في الصم እግዚአብሔር أملاخ حقزنا صن إلكم سلاس سمعكم يا مسجن سقاويتنا أملاخنا مدحانينا يسوع كريستوسن فقر أملاخن حبرات منفس قدسن مسكولاتنا يكون سبحات لእግዚአብሔር ولا ولاديቱ ድንግል ولا መስቀሉ ክቡር አሜን ملائكة السماوات كبر ولسمات ملائكة السماوات كل فطرة أزات ونبذ إلا وزدين يعرف وحدي اسم وحدي أعرف كلكم ولسمات ملائكة السماوات صدقان وسجنة كبر ولسمات ملائكة السماوات صدقان وسجنة كل فطرة عزات ونبت إلا واستدين يعرف وقتي اسم باتي أعرف